سلام البنات، اليوم شعل غادي نقدم لكم تيراميسو بالنسبه للمقادير كالتالي. غادي نحتاجو 200 مليلتر ديال القشطه الطريه، غادي نضربوها مزيان حتى يخرج لنا داك المنقار في الاخر. غادي نضيفو عليها 4 المعالق كبار ديال السكر الثقيل. من بعد غادي نحتاجو حك واحد ديال الجبلي، وكندخلوها للثلاجه حتى تبرد. غادي نحتاجو قهوه تكون دافيه باش نغمسو فيها البسكوي. غادي نحتاجو 2 باكيات ديال البسكوي. بالنسبه للبسكوي اللي درت انا سميتها ماريا. من بعد خرجت الكريمه من الثلاجه وغادي نديرها فوق الطبقه الاولى. غادي نبقى غادا على هاد الطريقه هادي حتى نكمل. الا شاط لكم البسكوي يمكن لكم تهرمشوه باش تذوقوا بيه التيراميسو من الفوق. ونذوقوها من الفوق بالشوكولا الدايب. يمكن لكم ديروا كاكاو وغبره ودردروا عليها من الفوق. المهم لكم الاختيار بالنسبه للديكوراسيون. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم وبالصحه والراحه.